البنات مساء الخير عليكم. قولي حيدي قطه. donc البنات شوفوا كاينين هاد القفيطنات هادو اللي دايرة لهم اثمنه زوينة البنات. شوفوا الثوب ديالهم روعه كريب البنات، الثوب ديالهم شوفوا ما شاء الله مطلوق، ما تحددوهم ما والو، ما شاء الله مطلوقين غير بوحدهم قسما بالله. هانتوما قفطان كيما هذا اللي بغاتوما البنات، راه دايرة لهم واحد الاثمنه زوينة مصولدين البنات، غير solde البنات. هانتوما عندهم الطرزه من الجنيبات هنا، هانتوما الطرزه بحال الجنيبات، وكاينه في السدير وكاينه في ليديدات. هادو عندي فيهم les couleurs البنات، la taille ديالهم اختي فيهم ال XL وفيهم L. donc اختي voilà اللي بغاتهم مرحبا، عندي في الالوان. شوفوا لي هذا عاوتاني، هذا عاوتاني خطير فن. bien sûr غادي ديروا لهم المضمات، ديروا لهم المضمه البنات ضروري باش كيجيو مجموعين، باش كيبان لكم الشدة ديال القفطان البنات، ضروري المضمات ديروها له، parce que انا المضمه بقاو لي شبعتهم. donc c'est pour ça البنات كنصور لكم بلا مضمه. ها نتوما شوف خطيرين خطيرين فني. شوفوا الثوب ديالهم كيفاش نازل البنات، الثوب ديالهم ما شاء الله حريري fin crêpe. voilà تعولي العوينات في هذا يا اختي. شوفوا كيفاش داير، شوف كيحمق هذا القفطان البنات. ها انتم اختي روعه روعه روعه، قفطان ما شاء الله، والثوب ديالو يا البنات طايح ما كيتكمش ما والو، الثوب ديالو يا سلام. ها انتم ومخدوم هنايا في الجنيبات، c'est pareil الجنيبات ديالو مخدوم هكا، كذلك l'autre côté البنات ما شاء الله. قفطان حلو السويدقه ولا حاجة هكا، قفطان رائع. شوفوا لي هذا الموديل هذا بقى عندي واحد، هذا la taille L البنات، يعني اللي تلبس ال S M L هذا يلبس. voilà البنات، donc اللي بغاتوه ها هو تتصلوا بيا. voilà لبسات ما شاء الله زوينين اختي في الموف. شوفوا لي نفس الموديلات اللي بينت لكم من قبل. هذا اختي راه في الموف حتى هو، اللون ديالو واعر البنات، والثوب ديالو ما شاء الله كريب، ثوبو روعه روعه والله يا البنات. لكم شتي هادو شوفوا كيفاش مطلوقين، راني كنت جامعه غير مجمعة السلعة، وشوفوا كيفاش مطلوقين يعني ثوبهم ما شاء الله فنين. voilà البنات شوفوا لي اختي هذا القفطان الخطير البنات. يلا البنات سارعوا، اللي في زهرها هي اللي غادي تاخذ البنات. هذا راه بقى لي غير هذا الواحد منه البنات، les couleurs ديالهم تباعوا، بقاو لي في هاد القفاطن هادو بقاو غير ثلاثة، والكحل هذا هو اللي بقى البنات. donc اللي راهي intéressée دخلوا اختي شوفوا الكريب ديالو ما شاء الله كيفاش طايح الكريب ديالو روعه البنات. هابط بالخراط، هابط بالعقيدات، شوفوا الحجر و simple ما فيهش قوة، كله simple فيه غير هاد الهبطه هادي روعه روعه. bien sûr البنات راه غديروا له المضمه ديالو، فاش كديروا المضمه راه عاد تيبان القفطان راه روعه كيجي. voilà ذلك كاين هذا في الزرقاء البنات، ها نتوما قفيطن يعني تلبس غير في صدقه هكا خفيفة. voilà الاثمنه راه جد مناسبة البنات، يعني profitez، راه اللي عيطات الاولى هي اللي غادي تاخذها البنات. كاينه هاد الجليبه هادي اللي راهي intéressée بالجليبات، كاين هاد الجليبه البنات مرحبا. voilà ثم البنات كاين هذا عاوتاني حتى هو في الجوهرة البنات، شوفوه خديمه ديالو simple روعه، يعني هادشي غير في مناسبة خفيفة. شوفوا ليا ما شاء الله خديمه ديالته روعه، الجوهرة اللي راهي intéressée بالجوهره مرحبا. voilà البنات اللي عجبتكم ما شاء الله فنه. شوفوا البنات كاين هادو ديال الجوهرة، هذا على شكل فراشه كيجيو خطير، كيجي في اللبسه ما شاء الله فن. ها نتوما شوفوا يعني متيس عين البنات. كيجي في اللبسه واعرة البنات. voilà نتوما شوفوا البنات كاين جوهره في هذا الشكل هذا بالنسبة اللي كتلبس la taille M ولا L خطير اللون ديالو، شوفوا بحال ال bleu ciel مع ال doré ما شاء الله. j'espère يكون تيبان لكم. شوفوا الخدمة ديال اليد روعه روعه البنات. هذا فن، ولا اللي عندها شي بنيته ضعيفة تاخذ ليها هذا شي صدقه ولا هذا ما شاء الله غزيول. voilà شوفوا معايا كاين هذا عاوتاني فهادو بحال الاول اللي بينت لكم، هادو الموديلات يعني الالوان. ها انتم حتى هو بحالو خطيرين البنات كيجيو في اللبسه. كيجيو ما شاء الله فنين. هانتوما كاين فيهم هذا اللوين هذا حتى هو saumon، هذا الطرزه ديالو في هاد اليدين في هذا الشكل هكا، راه خطيرين كيجيو في اللبسه روعه البنات. شوفوا الطرزه ديالو ما شاء الله فنه. هانتوما هذا بالحزام ديالو، ها وعندهم طرزات حتى في التحت. voilà البنات، شوفوا لي هذا نتاع الكريب، هذا خطير البنات ما شاء الله فن. هانتوما هابط بالعقيدة حتى لتحت كما كتشوفوا، وعنده في الجناب هنايا les deux côtés. voilà الثوب ديالو شوفوا روعه كريب، وعنده هو simple، وعنده الطريزات غير في اليد. هانتوما جوج اليدين فيهم الطريزات بحال بحال. voilà.